Bonjour à tous, c'est Sheima et bienvenue sur ma chaîne. Donc aujourd'hui je vous propose un gâteau de mocha parfumé au café. وهذا الجاتو هذا بزاف يطلبوا لي قالوا لي الجاتو دو موكا وكافي. دونك اللي حبيت نقول لكم بان هذا الجاتو هذا ماشي صعيب، يعني سو كومبوز ديال لا جينواز اللي كتكون انفيتي بيان سور او كافي اي على فاني اون ميم طون، اي كيكون غارني بواحد لا كريم اورور اللي كتكون ليجير اون ميم طون كتكون فيها لو غو كافي حتى هي. دونك ولا ديكوراسيون كتبقى كيسيون لو شوا بيان سور. دونك اون فا باسي لا بروميير ايتاب اللي هي ديال لا جينواز. هنايا غادي نحتاج 4 ديال البيضات كما كتشوفوا، 150 غرام ديال لو سكر، 150 غرام ديال لا فارين، لوفور شيميك نص وحده، يعني الا كاملاش وحده ماشي ساشيه، او بيان الا كتعبروها الا عندكم اون فراك دونك ديروا 2 كويير او ميم طون اون كويير ديال لا فاني سوا ليكيد سوا اون بودر. Donc d'abord on va passer directement la préparation de la génoise. Déjà le four ديالنا حنا كنكونوا شاعلينو بيان سور الفوق والتحت حتى كنبغيو نطيحو لا جينواز بيان سور عاد كنحيدو التحت. دونك دابا غادي نهرسو لي زو ديالنا هنايا سوا في باتور سوا باتور الكتريك يعني عادي سوا هكا بلو روبو باردون. دونك هنايا البروميير دي شوز كنهرسو البيض. غادي نديرو لو روبو ديالنا و بيان في لو باتور الكتريك ديالنا وغادي نديرو نخدمو. دونك ابخي غادي نزيد لو سكر اون فوا كنشوفو بان البيض ديالنا كله تخلط وبدا كيولي بو دان تي بو كنزيدو لو سكر ديالنا على فوا ماشي شويه بشويه على فوا. لا فاني كويير كافي او بيان ساشي لا فاني فوالا. دونك لا ليفور شيميك غادي نخليها حتى تسالي هي ولا فارين. Et donc voilà la préparation ديالنا من بعد ما وجدات. هانتوما فاش كتشوفوا فاش كنهز يعني كيولي بحال ان ريبون كيهبط، دونك كنعرفوا بان البيض ديالنا راه تخلط مزيان مع السكر. دونك دابا اون فا اجوتي، دونك دابا غادي نزيدو لا فارين ديالنا اللي هي غادي تكون بيان سور اما كتكون راها طاميزي ديجا من الاول، سينو انا ندوز حتى دابا فيت في اي لا لوفور شيميك. وغادي تو دوسمون غادي نحاولوا نحركوا الفورس بيان سور راه في التحت و على البلاد ديال لا ماريس ديالنا. اون فا ميلونجي مي توجور دون لو ميم سونس. قبل راني قلت لكم واحد الكلمه، راني غلطت تلفت، يعني الفران ديالتي راني شاعله كما قلت لكم مي شاعله الفوق والتحت. مي بلا غادي نجي نطرح لا جينواز ديالتي نديرها في لو فور بيان سور غادي نطفي الفوقاني ماشي التحتاني باردون، غنطفي الفوقاني وغنخليه غير التحتاني. دونك كتاخذ ليا ما بين 15 à 20 مينوت، سا ديبون لي فور اي سا ديبون على تمبيراتور وعلى الفونتيلاتور اللي كيكون في لي فور. في لو مول انا غادي ندير ان مول ديال 18 سنتيمتر، يعني نتوما شوفوا على حسب لي مول عندكم. الا كان عندكم ان تري غون مول وكنتو حابين ديروها وكاين اون تري غون فامي كما كنقول بيان سور غادي دوبلو لي زانغريديون، يعني او ليو دو 4 زيرز غادي ديروا 8 اي انسي دو سويت.
دونك انا على حسب المول ديال 18 سنتيم غادي يكفوني جوست 4 البيضات. دونك جو لايس انا غادي نصوبها هكا، غادي نبقى ماشيه تو دوسمون باش اون ميم طون جيساي دو شاسي ديك لي بول دير وديك الهواء اللي كيكون فيها لداخل، وغادي نرجع لكم بعد ما غادي نديرها في لو مول. دونك فوالا انا شديت لو سيركل ديالي كما كتشوفوا هكا، دهنتهم لداخل من الزبده او ميم طون واحد البلاك فاش غادي نحطها هكا غادي ندخلها لها الفوق حتى هي تهنسه او ميم طون بالزبده. دونك دابا غادي نخوي هذا ديالي وغادي ندخلوا الفران كما قلت لكم. دونك نتلاقاو ابخي على ما نخرجها من الفران وندوز او ميم طون بور بريباري الكريم او بور ديالي بلو غو ديال لو كافي ليكستري ديال لو كافي. دونك ا تو سويت. من بعد ما درنا لا جينواز ديالنا في لو فور كابيب غادي ندوزو لا دوزيام ايتاب اللي هي لو سيرو او كافي اي ا لا فاني. دونك هنايا لاش غادي نحتاجو، غادي نحتاج انا هنايا 100 مليلتر ديال الماء، غادي نحتاج اون طاس دو كافي اللي هي كافي فور يعني القهوه اللي كتكون طيبه، وغادي نحتاج هنايا 70 غرام ديال لو سكر بور فير لو سيرو. هنا غادي نحتاج اون كويير كافي ديال لا فاني هانتوما كما كتشوفوا، او بيان نديرو لا فاني ساشي او بيان ديك لا فاني اللي كتكون هكا بحال ورقه وكتخرجوها، هذيك دو بريفيرونس كتجي غزاله مي مالوغوزمون انا جي با تروفي. اي اون ميم طون غادي نديرو هنايا ليكستري دو كافي، هانتوما كما كتشوفوا هذه الروح ديال القهوه دو فاسون غتلقاوها في لي كروند سيرفاس كتباع. دونك انا غادي نديرو جوست اون دومي كويير ديال الروح ديال القهوه مع لا طاس دو كافي اي لا فاني. دونك دابا غادي نشدو الكاسرول غادي نكبو فيها الماء ديالنا ولو سكر ديالنا على ما كيغليو على ما كيولي كوم ان سيرو. من بعد عاد غادي نزيدو لو كافي ليكستري ديال لو كافي اي لا فاني. انا لو سيرو ديالي بعد ما طيبتهم بعد ما صوبت الماء هنايا والسكر خليتهم غلاو واحد شويش. دونك دابا غادي نزيد لا فاني، فوالا غادي نزيد لو كافي ديالي. انا بلوس لو غادي ندير هاد ليكستري اللي شريت انا فريمون قاصح بزاف، يعني الروح ديال القهوه. هنا ما درتش لاطاس كامله، يعني درت واحد 3 ا 4 كويير. نتوما الا ما لقيتوش هادي الروح ديال القهوه دونك ديروا غير القهوه كوم سا، ديروا اون طاس كامله ديال القهوه كامله وزيدوا عليها لو كافي سوليبل، يعني جونغ راكم عارفين ديك القهوه حبيبات اللي كنديروها مع الحليب وكتذوب، هذيك حتى هي غادي تعطيكم واحد لو غو و اون ميم طون اون كولور. دونك انا هانتوما كما كتشوفوا غادي نصوب هاد ليكسترا، نتوما كما كتشوفوها ثقيله وخاتره، غادي نحرك فوالا. هادشي اللي بغيت نوري لكم، سي بور سا باش انا ما درتش هاد لاطاس دو كافي كامله، حيت انا ملي عندي هاد الروح ديال القهوه هانتوما الريحه فعلا غزاله ولا كولور ديجا ها هي كما كتشوفوا ولات نوار. دونك كما قلت لكم غنعاود نقولها لكم، نتوما ديروا اون توت طاس دو كافي اذا ما لقيتوش هذا الروح القهوه هاد ليكستري ديال لو كافي وزيدوا عليها لو كافي سوليد تو سامبلومون غادي تعطيكم لا كولور او ميم طون غادي تعطيكم لو غو زوين. دونك هذه غادي نردها فوق البوطه ديالتي بوندون واحد 4 مينوت كاع على نار هادئه على فو دو يكون واحد شويش، و او ميم طون نسيس با دو روميي وانا كنحرك على ما يوجد لي لو سيرو ديالي وغادي نحطو ابار وغادي ندوزو لا كريم. Et donc maintenant on va passer à la troisième étape, il y a la crème au beurre légère au café. Donc la crème هذه كاينين deux étapes. La première étape هي la meringue italienne. Donc غادي نحضروها 52 غرام exactement ديال البيض، 75 غرام ديال لو سكر et en même temps 20 غرام de sucre et 30 غرام ديال الماء. دونك هنايا لو سكر هاد 60 غرام ديال لو سكر هذه غادي نديرها، غنشري الكاسرول ديالي بعدا pour préparer le sirop. غادي ندير الماء او ميم طون غادي ندير معاه 75 غرام ديال السكر، غادي نردو على العافيه الغطاء يطيب وديروا معاه اتونسيون مزيان لان خاصو لا طومبيراتور ديالو توصل ا 120 دوغري ديال لا طومبيراتور. دونك مانتنون دابا غادي نجيبو نصوبو لا مورانك ديالنا. دونك غادي نديرو هنايا في لو روبو بيان في الباطور ديالنا غادي نديرو بيض بيض وغادي نحاولوا بان حنا نطلعوه. En même temps on va ajouter شويه بشويه le sucre.
maintenant on va passer la crème au beurre. هنايا كما كتشوفوا عندي 250 غرام ديال الزبده اللي هي مو بحراره المطبخ وتكون مقطعه هكا طريفات صغيره دو بريفيرونس. عندي 160 غرام ديال لو سكر، ها هو داك كما كيبان لكم هنايا. عندي هاد ليكستري ديال الكافي غادي نحتاجو حتى هو بور لا دوزيام فوا، هذا كنخليه حتى غادي نطلع لي جون دوف. عندي 4 جون دوف. عندي هنايا 65 غرام ديال الماء. دونك نفس الطريقه اللي درت غادي نشد اون كاسرول ديالتي وغادي ندير فيها الماء. انا ديك لا كاسرول ديالتي ما غسلتهاش قبيله يعني باسكو غادي ندير فيها نفس لو سيرو باش غادي نزيدو على لي جون دوف، وغادي ندير عليها هاد لو سكر كامل وغادي نديرها في البوطه على ما تغلى وتولي لا طومبيراتور ديالها. الا عندكم ديك الميزان ديال الحراره ديال الطبخ ديروه اون فوا 120 دوغري. دونك حيدوا لا كاسرول من هذا من فوق البوطه. دونك انا غادي نشغل على لا كاسرول ديالتي دابا باش هادشي يغلي لي هذا السكر والعسل. اي اون فا باسي دابا غادي نشد لو روبو ديالي عاود وغادي ندير فيه هاد 4 ديال الصفر ديال البيض وغادي نخليه على ما يطلع هادشي مزيان. وبيان سور كما كنعرفوا على ما يولي صفر البيض غادي يولي بيض واحد شويه يتصدق، عاد غادي نزيدو لو سيرو من بعد ما غادي يولي لا طومبيراتور ديالو ديال لو سيرو 120 دوغري. فوالا هانتوما كما كتشوفوا ملي كنهزو هكا لو باتور او بيان الاخر وكيوليو لنا كيديروا لنا هاد لو ريبون كوم سا كنعرفوا بان ستوب صافي راه هو هذاك. سورتو هانتوما كما كتشوفوا ها هو ولا تالمون بيض. دونك دابا شكون كون فا غادي نزيدو الزبده شويه بشويه كما كنقول لكم. عندكم الزبده تكون هذا غادي تلاحظوه بان ولا لا طومبيراتور امبيونط، يعني هذا بالصفر البيض اللي زدنا له لو سيرو ديال لو سكر ديال الماء خاصنا يكون بلا طومبيراتور امبيونط. سينو الا كان مازال سخون صبروا ما ديروش الزبده ما تزيدوهاش لان الزبده غادي تدوبليكم وما غاديش تطلع لكم اون كريم. دونك خصنا قيسو توجور كوم سا. غادي نلقاها انا بينها لا طومبيراتور امبيونط. دونك ما نخافش غادي نزيد الزبيده ديالي طريفات وغادي نحرك اون ميم طون بلو باتور او بيان افيك لو روبو. فوالا غادي نبقى نزيدها شويه بشويه. فوالا هانتوما كما كتشوفوا زدت لا مواسي ديال الزبده الاخرى. دابا غادي نخليها تخدم مزيان حتى غادي تولي ديك لي جون دوف مع الزبده غادي يولي كلشي اوموجين غتولي اون كريم. ابخي عاد غادي نزيد ديك لي بلون دوف ديال الصوص في الاول غنزيدهم بيتي ا بيتي مي دابور غادي نخلي هادشي تصوب مزيان. فوالا ها هادو الكريمه بار ديالنا كما كتشوفوا هانتوما طلعات هي دي ولات فيرم كيف شاده في هادو ديال لو روبو. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نزيدو هاد لي بلون دوف اللي وريت لكم قبيله. دونك فوالا الكريمه بار ديالنا بعد ما طلعات دابا هانتوما كما كتشوفوا ولات لا تيكستور ديالها فريمون غزاله. دابا غادي نزيدو l'extrait ديال الكافي. فوالا دونك انا هنايا درت كويير كافي وغادي نبقى بيان سور سولون لو غو اللي حب يزيد اللي بغى يكتفي بها. اي فوالا غادي نحرك مزيان غادي نخليها اون دوميور في الفريغو وناطوندو على ما نقطع لا جينواز ديالتي راني خرجتها خليتها تبرد. بيان سور لا جينواز اون فوا تخرجوها خليوها تبرد مزيان ابخي عاد باش تقطعوها. دونك انا جولات هانتوما كتشوفوا هاد لا كولور اللي عطاتني كولور دو كافي. غنديرها دابا في الفريغو. دونك نتلاقاو ابري اون دوميور. فوالا لا جينواز ديالتي من بعد ما بردات هانتوما كما كتشوفوا قطعتها على 3 بارتي. حبيتو تقطعوها نتوما على 2 بارتي مي با سوسي قطعوها
زعما على حسب الشوا ديالكم، على حسب الطبقات اللي بغيتو ديروا. مي انا جو بريفير ندير لا 4 بارتي باش ملي كنسقيهم ديك لو سيرو كافي على فاني كيجيو فعلا مزيونين. وبغيت نوري لكم السكين باش قطعت، يعني ما تقطعوش، تقطعوه كوتواسي، يعني سكينه المنشار بحال هكا، ما تقطعوش بسكين عادي سينو غادي تفرس لكم وبحال غادي تعجن لكم. كما كتشوفوا شوفوها كي دايره من هنايا فعلا يعني مخدومه مزيانه. ها نتوما دونك فوالا هذه خليتها ما عندها بردات. دابا غادي ندوز للمونتاج. غادي نحطوا الطرف الاول ديال لاجينواز، غادي نحطوه كومسا في اسيت نيشان بور لا بريزونطاسيون. هذا لو سيرو اللي راني ندير لكم في الاول بليكستري ديال لو كافي الفاني، لو كافي لو سكر وداكشي لو سيرو اللي درنا في الاول. دونك غادي نحاولوا نسقيوه مزيان باش كيجي هشيش او ميم طون كيعطينا ديك لو بو ديال موكا او كافي، دونك لو بو ديال لو كافي. دونك غادي نسقيوها تري بيان، وغادي نديرو لا بروميير كوش ديال لا كريم او بور، ومن بعد غادي نمشيو انسي دو سويت. مي بون هانتوما معايا باش غادي نكمل. يعني ملي كنسقيوها كنشدو دابا لا كريم ديالنا et on va essayer de faire comme ça une couche. غادي نشدو لو كوتور كلاصاج ou bien شي سباتول n'importe. نحاولو نصوبو مزيان مزيان لطيف. فوالا عاوتاني نوتر كوش ديال الكريم بور. نسيو بان نصوبوها مزيان في كل الكوتي نسيو شويه فوالا اي انسي دو سويت. ومن بعد غادي نحط وبيا غادي ندير لا ديرنيير واش غادي نحط لاجينواز وندير لا ديرنيير. دونك هذا ديرنيير غادي نحاولوا بان غنصوبوها دو لانتيريور نسقيوها، لان من برا كتعرفوا بان كتكون ديك القشره اللي كتكون جايه نيشان مع الفران. دونك غادي نسقيوها من هنا، من بعد عاد كنقلبوها من فوق الكيك ديالنا او بيان لو غاتو موكا او كافي. فوالا سقيو مزيان غير ما ترحموش من حيت السخيان كما سقيتيه كيجي فعلا بنين. دونك فوالا غادي نهزها تو دوسمون وغادي نحاول بانني نديرها بهذه الطريقه هذه نقلبها. الا كان هنا شي فيتات ولا شي حاجه غتحيدوهم دو بريفيرونس وغادي تعاودوا تسقيوها. فوالا من الفوق حتى غنكملوا لها السقيان مزيان. وغادي نصوبوا بهذه الطريقه هذه وغادي نصوبوا هكا في الجناب وانا ماشيه. هادشي اللي شاط لكم في التمييز بيان سور عاودوا هزوه. وماشيين انسي دو سويت. ما كانش لون واقف الا حبيتو ديروا جوست لو شوكولا نوار او بيان حتى لو شوكولا اولي يا با سوسي. شدوها وحكوها في المحكه، ديروها في الكونجيلاتور على ما تجمد مزيان، وحكوها في المحكه ودوروها حتى هي بهذه الطريقه. او بيان لي كونفليكس، حتى لي كونفليكس كيجيو زوينين. لي كونفليكس ديال الدراري يعني من بعد ما كيتهرمشوا حتى هما وكيتصاوبوا بهذه الطريقه هذه كيجيو حتى هما فعلا زوينين. فوالا كومسا. انا غادي نعاود نزيد نقاد مزيان، وهاد الشنيبات هادو بيان سور ما عندهم علاش يضيعوا. غادي نحاول نشوف البليصات اللي هما ما مقادينش فيهم غادي نصوب فيهم. دونك فوالا انا غادي نكمل بلون واقفيله ديالي. ابخي غادي ندير هاد لي شوكولا في هاد الجناب بهاد الطريقه،
وبيان سور كيما كنعيا نقول لكم ديكوراسيون كتبقى كل واحد يديكوري بالطريقه ديالو. لا باز مهم هي هذه لا ديكوراسيون سولون لو غو يعني فوالا. دونك دابا غادي نديرها في الثلاجه، غنخليها تبرد واحد شويه، غادي نديرها واحد اومو واحد الساعه لواحد الساعه ونص. من بعد الا بغيتو تزيدو تكتبوا فيها هنايا شي حاجه، الا كان بور لانيفرسير تكتبوا جوية لانيفرسير هنايا لداخل، او بيان ديروا نيمبورط كيبقى لكم داكشي كيسيون دو شوا. دونك انا غنديرها في الثلاجه ومن بعد غادي نرجع. دونك انا دوزت واحد جوج الشكلاط، شي واحد جوج الشكلاط يعني غير جوج ديال لي طابليت وبيان شي حاجه كامسا، وغادي نقطعها تقطيعه رقيقه تري فين جوست بور اكرير. كما قلت لكم توجور فشي بلايصه هبطوا باش ما يديرلكمش البيتيس. وغادي نكتب هنايا موكا نزيد الا بغيت هنايا الكريبات ديال الشوكولا كتبقى لكم كيسيون دو شوا تو سامبلومون. اذا فوالا واخا هاد الارا جاتني شويه هاديك، مي نتوما حاولوا حتى مابقاش ليسباس هنايا بزاف. نتوما الا بقى لكم بيان سور غادي الا زعما درتو هكا برا غادي يبقى لكم ليسباس بوغ اكريغ موكا. دونك فوالا ها هي ديال الطارت ديالتنا، هاي اللي مكتوبه هنايا موكا يعني باينه بانها مصوبه لا طارت او بيان لو غاتو موكا او كافي. دونك او فريغو نتلاقاو بلاتي بور لا بريزونطاسيون. فوالا لو كاتو ديالتنا ها هو من بعد ما وجد لو كاتو موكا وكافي. هانتوما كما كتشوفوا انا راه خليته ساعتين فيه في الثلاجه، بغيتو تخليوه نتوما حتى 3 اور 4 اور 5 اور ماشي مشكل، مي جوست في لو فريغو كما قلت لكم قبيله ماشي في الكونجيلاتور. دونك دابا غادي نقطعوه من توت بيتيت بارتي باش تشوفوه من الداخل كي كيجي. فوالا اوبس. دونك فوالا لو غاتو ديالنا انتما كما كتشوفوا كي كيجي طبقات مع لا كريم. فريمون كيجي ان فري ديليس، زعما جربوه سي تري فاسيل كما شفتوا، ما فيهش ترو دانغريديون يعني جوست المسائل اللي كاينه في الدار وما كيطلوش بزاف. جوست لا جينواز لو سيرو على باز دو ليكستري دي كافي لا فاني en même temps la crème au beurre اللي كتكون ليجير وكتكون حتى هي مصوبه بالاكستري دو كافي. دونك جيسبر بان الوصفه ديال هاد النهار تكون دارت الاعجاب ديالكم. غادي نقول لكم على بروشين avec une autre recette. Restez toujours avec Shaima Edilis et je vous embrasse.